أعلن النادي الأهلي المصري ضم اللاعب عمر كمال عبد الواحد قادما من مودرن فيوتشر بعقد يمتد لمدة 3 مواسم ونصفا، ووضع الأهلي بندا يتيح له التمديد لموسم إضافي، وفي المقابل سينضم الثلاثي محمد زعلوك وعبد الله الرحمن رشدان وأحمد خالد كباكا على سبيل الإعارة لمودرن فيوتشر، ويتواجد حاليا اللاعب في معسكر منتخب مصر في كوت ديفوار للمشاركة في إفريقيا 2023، وأصبح الظهير الدولي ثاني صفقات الأهلي في سوق الانتقالات الشتوية الجارية بعد الفلسطيني وسام أبو علي المنضم من سيريس السويدي. الأهلي ضم وسام أبو علي مقابل 1,700,000 يورو مع إضافة نسبة 10% من إعادة البيع لنادي سيريس السويدي، ووصلت مدة تعاقد الفلسطيني مع الأهلي 4 مواسم ونصف.